ليسات هي المدرسة العليا للدراسات التطبيقية والتكنولوجيا الخاصة بجابس. هي مدرسة تهتم أو تختص في تكوين المهندسين بصفة أولى، كذلك هي مدرسة تقوم بتكوين الطلبة وتمكنهم من الإجازة الأساسية في الإعلامية المطبقة للتصرف. الحمد لله اليوم عندنا أكثر من 8 سنوات نخدموا ونخرجوا في خيرة الطلبة. الطلبة هذوما ما لقوش حتى مشكلة يعني في على مستوى الوزارة، شهيدهم الكل يعني يخذوا المعادلة متاعهم. الحمد لله اليوم المدرسة قاعدة تجني في الثمرة متاع التكوين متاعها للطلبة متاعها. حبيت جوست نزيد نذكر اللي الحمد لله السنة عندنا قرابة 10 طلبة اللي تم قبولهم في مراحل تكوين الدكتوراه على مستوى المدرسة الوطنية للمهندسين بجابس، تقبلونا 7 أو 6 طلبة. في المدرسة الوطنية للمهندسين بتونس على ما أظن تقبلونا 2 طلبة، وفما طالب آخر زاد تقبل إذا مانيش غلط في إحدى المدارس العليا خارج الجمهورية التونسية وبالتحديد في دولة فرنسا. وبالتالي نحب نذكر الأخيان ونذكر الطلبة اللي راهو التكوين في الليسات هو تكوين جدي، تكوين عنده ثمرته الخاصة، تكوين يواكب التكنولوجيات الحديثة، يواكب العلوم اللي موجودة الآن والعلوم التطبيقية. وديما نبقوا ديما يعني الذخيرة متاعنا والحجر الأساس متاعنا هو طلبتنا اللي بيهم هم إن شاء الله باش نرتقوا من مرتبة إلى أخرى، واللي هم باش نرتقوا إن شاء الله بإذن الله بهم هم إلى مراتب عليا. الملتقى هذا اللي هو باش يجمع ناس خبراء في مجال الروبوتات وناس خدموا برشا. دونك زاد الببليك اللي حاضر توا ناس هما انتريسي بالمجال هذايا وانتريسي خاصة بالمجال نتاع الروبوات. وكيف ما نعرفوا المجال نتاع الروبوات في العالم قاعد ياخذ في الحظر نتاعها برشا. دونك زاد حتى في تونس. شكرا سي احمد. اول حاجه سنحب نرحب بالحضور اللي اليوم معنا سواء من لسان جابس والا من ليزيتابليسمون يونيفرسيتي اخرين. مرحبا بكم الناس الكل. ان فات الانيشيتيف هذه هي اول مره تصير في لسان جابس. كأول مبادرة كانت من الطلبة نتاع لسان جابس اللي كانوا برشا موتيفي في الدومين نتاع الروبوتيك مالغري اللي ماهمش دي سبيسياليست فيه، وبالتشجيع من الاساتذه وعلى راسهم سي محمد الدايمي وسي حسام الدين في الجامعه اللي اطروا الطلبه هذوما وكانوا هم العنصر الفعال في الكرياسيون تاع ان كلوب دي روبوتيك في الليسات. الكلوب دي روبوتيك هذايا في الليسات اللي تمت الكرياسيون تاعه السنه 2014 شاركوا في الكومبيتيسيون في اللينيك وإils ont eu un rang محترم برشا. جو في الكلاسمون تاعهم السانكيام على من 50 ديكيب. ان فيت دونك لو كلوب هذايا تو يزيدوا يعرفوا فيه ان شاء الله سي حسام الدين وسي محمد علي باليزاكتيفيتي تاعو شنو هما لي بروجي. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين وعلى خويه موسى وعيسى وبقية الرسل والأنبياء. نحييكم بتحية الإسلام، نحييكم بتحية السلام، والسلام عليكم. في البداية بالنسبة لنا احنا في الليسات موجود عندنا ما يقارب 5 نوادي. نادي إسات مايكروسوفت كلوب، إسات أندرويد كلوب، إسات ليدرشيب كلوب، إسات فن الحياة، إسات آخر كلوب هو إسات جيمز روبوتيك إيفنت. بالنسبة للنوادي، بالنسبة لإسات مايكروسوفت كلوب هو دونك سي نادي وقع التأسيس نتاعه في سنة 2012، مهتم بتوسكي كون ابل تكنولوجيات شركة مايكروسوفت. عندنا نادي ما يسمى كون ابل اندرويد كون ابل كلوب، هو نادي مهتم بالبلاتفورم اندرويد وليزابليكاسيون سور لا بلاتفورم كون ابل اندرويد سور كون ابل لاب ستور داندرويد. بالنسبة للنادي ليدرشيب كلوب هو نادي دونك معروف من التسمية نتاع يهتم بتوسكي معناتها ريلاسيون اي انتراكسيون افيك لو موند كون ابل بروفيسيونيل، معناتها يربط ما بين الطالب وما بين كون ابل الصناعي ورجل الاقتصاد. بالنسبه فن الحياه كلوب نظن هو نادي يهتم بتوسكي كون ابل تنميه وخاصه ما يسمى التنميه البشريه. نادي في الاخر دونك نادينا هو نادي كون ابل جيبس روبوتيك ايفنت، هو نادي وقع الكرياسيون تاع لهني
8 جانفي 2014 بينما إليبويز كون أبل سي ريسورس سي راسين بداية من سنة 2009 في كلية العلوم بجابس كان دونك السادة دونك الفورم ديما بخير فيصل بن علي نزار ركباني سامي البدروشي ومحمد الداني حسام بن جمعة كان. Eh bien, bonjour à tous. Je suis enseignant, je m'appelle Frédéric Gemarqui, je suis enseignant à l'UT de Nîmes, Université Montpellier 2. Je suis en charge des enseignements d'électronique en première année, deuxième année. J'en suis aussi en charge de l'enseignement de la robotique en deuxième année, aussi des systèmes embarqués. Donc j'enseigne l'informatique industrielle. Par ailleurs, je suis responsable de l'organisation de tournois de robotique depuis plus d'une dizaine d'années, au début sur Paris, puis maintenant sur la région où j'enseigne, de manière à avoir un petit peu plus de couverture, on va dire, plus régionale et essayer d'attirer un petit peu plus les futurs étudiants vers nos profils de carrière, donc l'électronique, et puis l'énergie aussi, l'énergie au sens large. Est-il possible donc par exemple d'avoir quelqu'un qu'on appelle l'institut qui sera qu'on appelle encadré donc de votre côté sur qu'on appelle les nanosatellites ou ces projets qu'on appelle innovants. Est-ce qu'on peut par exemple avoir cette possibilité avec vous et votre qu'on appelle université? Bien écoutez, ça c'est pas improbable, c'est pourquoi pas. C'est pas moi qui suis le responsable, donc là il faudra qu'on en parle par ailleurs et que je vous mette en relation avec le responsable de ces projets. Ok, merci Monsieur Frédéric. Donc voici donc notre animateur qui sera avec vous. Donc, merci Monsieur Frédéric et bon courage pour votre approche de travail, c'est l'intelligence artificielle. Merci beaucoup. Merci. ميرسي بوكو دونك كيف ما شفتوا كان حاضر معنا مش فريدريك اللي هو اكسبير وخدم مع البروج دو ترافاي نتاعنا اللي هو الانتيليجونس ارتيفيسيال بون فما حاجات تكنيك ما نفهمهمش مي معناها ان بروجي باهي برشا واكيد انتم فهمتوا معناها حاجات تكنيك في البروجي هذا. يعني ليش احنا بنعلم الروبوت لطلاب المدارس؟ تعرف الروبوت يتكون من شغله الروبوت عبارة عن أجزاء ميكانيكية الطالب يتعلم من خلالها علم الحركة، علم الهندسة الميكانيكية بتعلم من خلالها علم الإلكترونيات، المجال، زائد الروبوت عبارة عن طعم ويمكن يعني مفروش مع طعم زي طعم السمك، يعني كيف لما أحط سمكة صغيرة أحط أسرار السمكة طعم لإثارة دافعية الطالب نحو التعلم. بفترة من الفترات كانت في مشكلة في الوطن العربي هو أن الطالب ابتعد عن التعلم وصار يحكي حتى للمعلم أو ليش أنا بتعلم؟ ليش أنا باخذ مادة الفيزيكس؟ ليش أنا باخذ القانون الفلاني؟ ليش أنا باخذ علم الحركة وعلم التصرف؟ محمد علي الدايمي أستاذ جامعي بكلية علوم بجابس وكيف أستاذ جامعي بالمدرسة الخاصة للتكنولوجيا بجابس. بالنسبة لكلوب جابس روبوتيك ايفنت هو نادي تكون هذه السنة معناتها 2014 باللوسات، بينما الجذور متاعها ترجع لسنة 2009 في كلية العلوم بجابس. عملنا العديد من معناتها الملتقيات وليزيفينمون، منهم جابس روبوتيك ايفنت 2009، جابس روبوتيك ايفنت 2011 كان في لينوتيك المعرض الدولي للتكنولوجيات الحديثة اللي وقع في معرض جابس الدولي. وكيف في 2012 عملنا ملتقى سميناه ديف 60 اعتصام المبرمجين، وكان في ملتقى اخر للروبوتيك اسمه ساوث روبوتيك ايفنت. بالنسبة للنادي هذا لهنا عنده العديد من الاهداف، منها معناتها انشاء ما يسمى روح الاسبري كون ابل دو جروب، كيف القيام بالعديد من التظاهرات العلمية والتقنية، محاولة تبسيط ما يسمى تيماتيك كون ابل دو لا روبوتيك، والمشاركة في أكثر ما يمكن من ملتقيات عالمية. النادي هذا اليوم عملنا ايفينمون كون ابل ويبينار، معناتها ايفينمون معناتها ملتقى افتراضي
شاركوا فيه العديد من المتدخلين، منهم فريدريك غياماركي من الانستيتيوت يونيفرسيتير تكنولوجيك دو نيم، كيف رضا نضال جروان من الجمعية العربية للروبوت من الأردن، نزار ركباني من تيون أردوينو معناتها منظمة تابعة مؤسسة كونابيل أردوينو، وفي الأخير باش يكون معنا رضا عزيز من أمريكا من شركة سولار بروش. إن شاء الله الملتقى لحد الآن إن شاء الله هو ملتقى ناجح، الحمد لله يا رب. الملتقى نجح ب مع تضافر الجهود خاصة تاع الشباب اللي عندنا في جهة جابس، وليدات كونابيل ليسات، الزملاء الموجودين هنا في اللسات، كيف الستارت اب انوفا فيجن اي تي، وكيف عن طريق نوفا ماج. نعاودوا نرجعوا نشكرهم مرة أخرى، وإن شاء الله في ملتقيات أخرى ديما يكونوا نوتر بارتنير. وشكرا. مرحبا بكم من جديد. توا بدينا الجزء الثاني نتاع الملتقى نتاعنا الدولي اللي هو كانوا حاضرين فيه كل من مسيو فريدريك اللي هو على الجامعه الفرنسيه نتاع الروبو، انكور زاد كان حاضر معنا سي نضال من الجامعه او من المركز العربي نتاع الروبوات، وحكينا باكثر التفاصيل. وفما زاد امكانيه شراكه ما بين الجامعه الخاصه نتاع جابس او الجامعه التكنولوجيه الخاصه في جابس والمركز هذا الموجود في الاردن. Sur la base, c'est ce qu'on utilise pour tout simplement raccorder là c'est les capteurs et on va même pas utiliser, on va juste définir avec de l'élastique. L'élastique suffira. Comme ça, vous pouvez changer vos capteurs. Vous pouvez une fois utiliser vos capteurs. Monsieur Ramadan, je suis représentante de Gabes Robotic Event. اليوم عملنا نظمنا ايفينمون باش تحكي على تو سكي اي روبوتيك دون لو دومين دو الالكترونيك الايفينمون هذه نتاعنا فيها تتكون من مسارين. المسار هي الروبوتيك في الدومين في المجال الصناعي، وروبوتيك في المجال education روبوتيك في المجال التعليمي. به المسارات هذوما، المسار الاول باش فتحنا افاق للاتيديونات والاساتذه باش يتناقشوا ويتبادلوا الحوار ويتبادلوا الافكار. وبالطبيعه كان فما دي كاستيون يبوزاها هون كما شفتوا ديجا. باهي والدومين الثاني يعني كيفاش يتحول الروبو من البروتوتيب للمجال الصناعي، يعني من الكونسيبسيون للبروغراماسيون، بعد ذلك سيري رياليزاسيون ويخرج في السوق. وصلنا للختام تاع الملتقى نتاعنا الدولي، ان شاء الله تكون حصه الاستفاده. حبينا ان يصير فما لوكاليزاسيون تاع الايفينمون هذايا بالظروف الموجوده، وانكور زاد باستخدام التكنولوجيا كيفاش معناها عندنا دي فيس تو فيس اونلاين، وهذوما ناس معناها واصله برشا في الدومين تاع الروبوتيك. وان شاء الله يكون معناها الكلوب تاع الروبو في جابس كلوب جينيال وحاجه باهيه برشا. في البداية وفي النهاية شكرا للتوفيق من الله. حبيت نشكر الطلبة الكل نتاع اللسات، الزملاء الكل يوقفوا معنا في اللسات، خاصة لابد أن نشكر دونك تو لي مونبر كون ابل دو كلوب كون ابل جابس روبوتيك ايفنت، بناتك بدولات يعطيكم الصحة، وزيتيت كون ابل بريزون وكنتوا معنا كون ابل في الليل مؤخر وسهرتوا يعطيكم الصحة الكل. نشكر زاد محمد نصر إلى في كون ابل ان كرون ترافاي محمد نصر. نشكر زاد جهات دونك جهاد وناني على الجو باهي شويه فري جو باهي سلك راها. شنو حاجه اخرى؟ نشكر دونك المسؤولين الكل دونك نشكر دونك المسؤولين الكل دونك على السات اللي عملوا معنا الكل وقفوا معنا في الاخر الكل كالعاده. دونك جو دوا كون ابل ريميرسي كون ابل لو ستارت اب دونك انوفا فيجن كون ابل اي تي كون ابل نوفا مارك. عندي ان بتي كادو ما نعرفش نعطيكم لك سي كادو معناتها جاو فيها اي نعم فيها سي كادو حكونا شويه علاش فوالا